المساءلة المدنية وسؤال التنمية، فليتقدم مشكورا. السلام عليكم. بونسوار. دون زوالو تنمية شكرا سيد الرئيس، ودوري كامل شكر الجمعية المنظمة اللي اتاحت الفرصة للتداول في الموضوع له من الراهنية والأهمية في هذه البلدة المحكوبة بالذات والميمة اللي كانت للأسف الماضي كتشكل واحد البؤرة اللي يحسب لها حساب لدى جميع المستويات سواء المدنيه والدولاتيه بالمفهوم الرسمي كمشكل المهندسين ومشكل الكفاءات، لكن حاضر هذه البلده المظلومه والمكلومه في حاضرها وبين ربما سؤال طرح الامجاد ديال هذه المدينه اللي كانت كما قلت على الصعيد الماضي ربما اصبح من حكم ما يجب ان يستدل بحدوثه يوما ما في السبعينيات او في الثمانينات. لذلك الى اضيف المداخله ديالي ستكون حول سؤال التنميه بالاسم وسؤال المساءله المدنيه. كنظن الى كنا ربما نتداول في هذا الموضوع يجب الدخول الى سؤال من مدخل تحديدات مفاهيميه او تدقيقات مفاهيميه لسؤال التنميه كسؤال جوهري ربما اثير الاستعمال ديالو الى حد ربما التخمه والى حد انه يثير مجموعه من يثيروا اللغط. شي مرات كنستعملوا التنميه في غير محلها، شي مرات كنستعملوا هذا الجنان اللي الفعل التنموي اللي في الشموليه ديالو كيتفهم على اساس النهوض بالانسان والمجال وبالفعل العمومي في شموليته، الى الوصول ربما الى سؤال التنميه يقارن بتبييض الماعز وداكشي الاخر اللي كتعرفوا في اطار هذا البرنامج اللي تطلق في 2005. كنظن في رايي المتواضع ان سؤال التنميه يجب ان يحدد من مفهوم ان التنميه تنميات، ونتحدث عن التنميه السياسيه اللي نتحدث عن الديناميه السياسيه التي يعرفها البلدان، والتنميه شي مرات في هذا الاطار السياسي لا تعني كل مره تعني ما يسمى الايجابي. يمكن ان نتحدث عن التنميه السياسيه في المثال القريب الينا هو السؤال ديال مصر. التنميه السياسيه اذا اخضعناها القلب ديال السوسيولوجيا السياسيه غادي نتحدثوا على محاوله انتقال سياسي، انتخابات ديمقراطيه، وجينا تكون في لا ريستوراسيون ديكتاتوريال، جاءوا بانقلاب دونك تدار. ولكن هذه ما يسمى الباراديغم ديال تحديد التنميه السياسيه والديفلوبمون بوليتيك راه تحيل على ليفولوسيون، ماشي لو سونس ديما بوزيتيف، يمكن تكون لو سونس نيجاتيف. يمكن تحدثوا في النماذج ايضا الناجحه اللي هي بحال صبليون ولا المانيا في اللاندر او ما يسمى التدبير الجهوي في المانيا، ونتحدثوا على التنميه السياسيه بالمعنى الايجابي. داروا الانتقال، داروا تدبير ترابي ونجحوا. لذلك كاين ربما هاد لا نيونس تيرمينولوجيك خصنا نبدوها. التنميه السياسيه شي مرات راه يمكن نعنيو بها ليفولوسيون بوليتيك دان بيي. كاينه التنميه الاقتصاديه واللي كتعني كما كتعرفوا جميع توزيع العديد للثروات، تمكين الشعب ديال ريشيس ديالو، تمكين هذه الغنيمه ديال 100,000 انسان بين قوسين من مجموعه من الاستحقاقات اللي هي ربما قاعه للندوات ديني دو سكون ابيل لا ديموغرافي اكزيستونت، نمكنوه من واحد الحق ربما في الولوج للصحه دينيومون بارلون بلا ما نصيفطوا من مولاي علي الشريف. تنهضروا ايضا على سؤال التنميه الاقتصاديه، والسيد رئيس الجمعيه تحدث قبيله على الشتات، وفعلا كنشكروا على استعمال هذا اللفظ. شي مرات كنستعمل النازحين او اللاجئين اقتصاديا. التنميه هنا الاقتصاديه كتعني السيد ما تفورسيش عليه انه 5 ايام ورا العيد يمشي يشد يريزيرفي الورقه ديال الكار باش يمشي للمدن الاخرى باش يستهلك فيها الحديد سنترال والاخر التنميه الاقتصاديه على حساب بلدته التي تئن تحت وطأة التهميش والحجر. ايضا سؤال التنميه يمكن ان يفهم من منظور اجتماعي، وهنا غادي نتحدثوا ربما على الحق في الولوج الى الصحه، الحق في الولوج الى الخدمه الاجتماعيه في حدودها الدنيا، الحق في الولوج الى خدمه اجتماعيه ثقافيه ايضا اللي يمكن تحيلنا على موضوع ربما لو دغوا على كولتوريال ديال ليدونتيتي كولتوريال. هذه كتعطي تعاود خصص لها واحد المدخل صغير اللي هو الهويه الثقافيه. لا يعقل ان بلده كتهميمه ولا اسامه بصفه عامه لو دغوا على كولتور اللي ينوصي حتى في الباك ما يسمى العقود ديال اليونسكو كحق من حقوق الانسان. هنا كتجي كتدخل ربما شي قاعات ديال وزاره الثقافه ما كتلقاش الحق في الهويه نعيشها نفرمان يطلون، يعني كاين واحد العنف ثقافي وما يسمى هذه الحقوق الثقافيه وموقوفات التنفيذ. لذلك لا يمكن ان نتحدث عن التنميه في وجود هذا العنف اللي كيتمارس على السكان اللي يراد ربما في السياسات الثقافيه عموميا لبسهم اللباس اللي ماشي ديالهم. ايضا التنميه يمكن ان تعني تنميه مجاليه، وكما كتعرفوا جميع ان اسام من بين ربما الامتياز
الخصوصيات اللي كتميزو. سي اون فيل سي اون ريجيون مينيير بار اكسيلونس، ولكن للاسف كنلقاو ان اذا بغينا نحسبوا غير سماسكو لو بي بي ريجيونال او ما يسمى لو برودوي انتيريور بروت او سونس ريجيونال ديالو. وكتعرفوا انه لوطر فاريابل هو غادي تحسبوا لي ريشيس برودويت واش ريديستريبيي او با، ما غندخلوش في التفصيل هذا، ولكن غادي نحسبوا في التوتال ديال داك اليمين اللي كيمشي والاخر والسياحه وداك الشيء اللي فاريابل كاملين. ولكن كونت اون ديفيز سور لا ريديستريبيسيون على لا بوبولاسيون تلقى فريمون واحد لو ريزولتا اللي هو باطون، اللي هي كتلقى انه مناجم كازا هي اللي تبرعات، اللي هي الناظور اللي كتصدر ذاك الحديد ولا الاسفل اللي كتمشي لكابليزون الماء اللي فرنسا ديال الملكه العربيه. دونك كنوليو اون ريشيس برودويت مي لي با ريديستريبيي ولا ريديستريبيي ايور. غادي نعطي نوتر انديكاتور باش تفهموا ربما في هذه الخطوره ديال هذا ما يسمى هذا الضبط الاقتصادي اللي ممارس على هذه المنطقه هذه. كتلقى مناجم في كازا كتخدم واحد 2000 شخص، هاد 2000 شخص فيهم واحد 100 شخص محظور والدينين فاكده في الرباط ولا ولد الدار البيضاء اللي شارجي دو سكون ابي لا ديريكسيون دي ريسورس هيومان في مناجم كازا. كيس كيجير هاد الناس هادو كيجير لافير ديال لا كارير ديال لي جون اللي خدامين تما في 3000 متر في متر، اللي خدامين في بوازات، اللي خدامين في ما عرفتش سميتهم هذيك في ارفود، اللي خدامين في النفط ديال باطون هذه ما تبعش المناجم. خليونا غير في اللي غالي باش ما نهبطوش لابيليتي. دونك جميع المناجم اللي تابعه المناجم تلقى واحد 4000 شخص كنجريوهم اديستونس من كازا بلا ما يجي الاسم بعدا غير يتشبش معنا شويه هذوك المحظوظين. سكيفي الا قلت واحد 100 شخص خدامه في الار اشا والريسورس هيومان ديال دوك الناس اللي تيخدموا في 3000 متر، هذيك راه واحد 100 اوفر دومبلوا، 100 اوفر دومبلوا اللي حسبتيها بلا مويه ديال 6000 درهم راه سي توت اون ايكونومي لوكال، راه واحد 10 الحوانت، راه واحد 10 الديور اللي غيتكراو وكونيسي لا سويت ديال لو كالكول. دونك ها واحد واسكون نابيل الهدر الاقتصادي اللي مدير على هذه السكينه بسياسات كما قلنا مدروسه ديال التهميش والحكره. دونك هذا على مستوى التحديدات المفاهيميه ديال ما التنميه. بالنسبه للحاله العامه للتنميه كاسام والحالات والمما المكلومه خاصه، يمكن ان نقول انها حاله ربما لا يختلف بشانها اثنان، انه حاله تلخص في شيئين: تدبير محلي امي كنسميها امي وكنصبر عليها بالفون العريض، اشخاص حكمت الظروف ربما ليغيديتير، ولد عمو ولد جدو ولد الاخر، المهم جات ستة توات هذيك جيلا عن جيل كيشد الجامعه. بو امبورت سون نيفو ديتود، يمكن ربما اللي ميم با اليجيبل يشد حتى فاكتور في البوسطه مع احتراماتي الماس ديال البوسطه، تيجي كيقرر لنا دابا وحاجات الدوله مؤخرا واحد 3 سنين هذه واحد باش ما فيش كيكون بروجي، ان بروجي داميناجمون ديال 300 مليون درهم، يعني البراج ديال تيمقيدو ترشيد واحد 80 مليون ديال الدرهم. هاد السيد بغاو يجيوها وبغا يدير سكون ابيل لو بي دي سي، لو بلان كومونال دو ديفلوبمون. كيفاش ما فهمتش هذه الدوله هذه للاسف. دونك هذا البازار السياسي باش ربما نكون محدد ونكون وفي العلوم السياسيه والتدبير العام، هذا الخاص ديال البازار السياسي. ملي تنقول بازار سياسي يعني دي بوليتيزي ما يخضعش لما يسمى لو بوليتيك اللي هو لا ليجيتيميتي بوبولير، لا ليجيتيميتي ديموكراتيك اي ليليجيبيليتي، لي كادر ليجيتيميتي ديال ماكس فيبر، راسيونيل ماناجيريال اي بروفيسيونيل، يعني تكون اون كارير ديغيغ. ما يمكنش انت تدبر ليا 300 مليون درهم وانت غير توجد فوايي ديالك ما خديتيش توصل به السيمانه السوق الاسبوعي. سي فريمون سي لو موند رومبير والاهانه ديال ديك الساكنه المسكينه اللي شاء القدر انه تهان في الطريقه ديال التدبير العام على مستوى المحلي. دونك كاين هذه القضيه ديال الاميه اللي كيدبروا ما يسمى لي شيكي بوليتيك بين بزاف المزدوجتين اللي كنسميه بلا مجامله وبلا لغه الخشبيه البازار السياسي، لانه كما قلت لكم هذا الشيء ديال ماكس فيبر والناس ديال علم السياسه والناس السوسيولوجيا السياسيه، الا جبتي الباراديغم اللي جابوا لنا من بيريكليس ولا اللي جابوا لنا في الاغريق غادي توحلنا. اللي با ترونسبوزابل هذوك الناس اللي اخترعوا لا بوليتيك في اغورا والفورون، الا حكيتيها في كل مما تدور يعني اللي با ابليكابل. سكيفي ربما غادي نسمح لراسي وكما قلنا وعلميا باش نستعملها في واحد البازار السياسي، حيت كما قلنا تنتفي فيه علوم السياسه اللي تيقولوا راه جابوا الصندوق وحطوه راه لو ميم اورن. هذيك لي زورن اي سون اش غنسميها اي سون تروكي. اولا الشخص اللي قدمتو لنا في البازار السياسي ما كيتحقق فيه هادشي جابيل لي بريالابل على ليجيبيليتي بوليتيك، وثاني حاجه بلا ما نهضروا في لو بروسيدورال دو جو بوليتيك اللي هي اصلا حتى هي ملعوبه، يعني ما كاينش الصفه في الاول ستة اوتبوت ما غيكونش صافي. دونك سي سكون ابيل ان اوتبوت دافونس كونو في لو ريزولتا ديالو غادي نكونوا كونداني في التنميه. ليطا دي لي زانديكاتور سوسيو غادي يكون باطون،
لي زانديكاتور في سكون ابيل لا كاليتي دو ماناجمنت غادي تكون كارثه. هز الكابلاج هبط الكابلاج فيني الكابلاج وشويه يدير الروكارات وكتبقى 5 سنتيم زايده جيبوا لامون رازيوهم واحد العبثيه منقطعه النظير. الحاله العامه ديال سمر ايضا هو للاسف وهذا ربما اللي كلفنا كثير وتنتحملوا فيه سكون ابيل سيستم باكت غوندوجين اللي هي القبليه للاسف اللي دخلت لنا بلا شعور الى حد انه تنضحيو ربما بشي عناصر شي مرات واخا تيبقى بازار سياسي عبد ربي باقي ديبوليتيزي حتى يحطوا لنا شي عرض سياسي يستجيب للتطلعات ديال عبد ربي، ولكن شئنا ام ابينا قرينا العلوم السياسيه قرينا التدبير العام تنعيو تيبقى فيك واحد لا شعور ديال العصبيه اللي تيهضر عليها لو موديل كالدونيان ديال السوسيولوجي بوليتيك اللي هي العصبيه. العصبيه القرون الوسطى راه باقا بشكل او باخر وقعت لنا كنا ضحيه ديالها غير في هاد لي سيشيونس اللي فاتوا. D'une façon ou d'une autre, on était contre la région qui était imposée depuis des décennies, des échéances et des échéances. Oui, il y a la proximité. Mais je trouve que la proximité tend vers ne rien donner parce que la régulation du jeu de force, ça ne dépend pas de la personne. Ça dépend de de telle façon à que j'ai géré le trafic direct, tu n'iras pas le voir parce que le mec vient ما غيمشي حتى حاجه واخا تجيب الماليسيه ديك لا ريجيون. وهذا ربما الاستنتاج اللي كنت كنوصل به هو لا ديسيكسيون. ونعتبر ربما الشبكه الاجتماعيه ديالي حيت كنت واحد المطلق شي حاجه ما يحيل اللي سميتها بوغ لي بيرسون كونداني ا فوتي تنحيلهم ربما ولو بصفه شخصيه باش يفوتيو بوغ كيل بيرسون. حنا واقيلا جاي لهم باش نعلو كريتي على هذا البوستينغ هذه ويسمحوا لي اللي غررت بالصوت ديالهم واللي محكوم عليهم القادر يفوتي. الحاله ايضا ليطا دي ليو دونك بو سو ريزومي في هذا واحد ce qu'on appelle le délaissement total de la population qui n'est pas politisée, qui a délaissé son sort à ce que j'appelle المخلوقات الشاذة وهذه المافيا الانتخابية. اللي ce qu'on appelle أولي الأمر طلقوا لي زيكليري طلقوا العاب ما مسوقش الاخر بقاو ساكن دوك لو كوماندي مختال واحد مغلوبه على امرها غتبقى عليها الجاره ايوا كري فلان النق ايوا كري فلان النق هذاك عاود شد القبيله ب 6 مليون هذا قال له عاود جاب لنا الفودي وباع وشرى في الناس هذاك عاود جات بقات جداد راه خالتي دونك ولا الحسابات ديال العائليه دونك حتى هما مالوزمون سي ان انديكاتور اللي كتعطينا داك لاوتبوت اللي كنعرفو كي نوجير بغينا ولا كرهنا. L'état du lieu aussi se résume par la complicité وهذا هو المؤسف للاسف. ونتمنوا الخطاب الاخير يحمل شي تغيير في اطار ما يسمى اعاده شويه ديال العقلانيه لا راسيوناليتي لو جو بوليتيك لوكالمون وحتى او نيفو ناسيونال اللي هي تيقولوا لنا وزاره الداخليه هي الوصيه على الفعل السياسي. ولكن جو فوا مال كيفاش انت كتسمحي للمجرمين بحق المال العام التزكيات بعد التزكيات كاينه وانت كتقول لي كاين لي ريغل بروسيدورال باش يدخل واحد لو جو بوليتيك بلا ما نهضروا على الدكاكين السياسيه اللي كتزكيهم حيت القلم اصلا مرفوع عليهم وترفع اخرها على تجار دي. دونك كيفاش انت وزاره الداخليه صاهره على لا ليبرتي دو كونكورونس لا ليبراليزاسيون دو جو بوليتيك وانت كتخلي المافيات والاميين كيترشحوا وكيدوزوا هكاك فيت في هو خاص يبقى الرئيس دونك باش ما نسهلش ربما في المسائل اللي كتعرفوا هاد الاشخاص اللي كتعرفوا. المستوى الثالث المداخلات ديالي غادي نركز على لي زاكتور دونك راه بديت ديجا فيهم لي زاكتور دو ديفلوبمون. كاينه الدوله اللي كما تنقولوا الساهره على لي بوليتيك بوبليك في لا سونتي في لا كولتور وفي ليغاليتي انتر ريجيونال. مالوريزمون بلا ما نكثروا الهضره هنايا ليطا ديالو هو لو كونيسي تو سي تو كاين هضر وكاين اش غنسميه الاقتصاد وكاين الحضره ممارسه. دونك الدوله ما قامتش الواجب ديالها تجاه احقاق العداله المجاليه والحق ديالها الساميه وهذا الكلمه المحطه لا بيبيير دي زانجينيور ديال الماضي ما عرفتش كي ولات في الحاضر. ونتمنى هذا الديناميه ديال الاخوان ربما غوفيغوري هذا لورغوي ديال لي تينك تانك ديال الميمه. الفاعل الثاني المنتخبين اللي سميتهم الاميين او ما يسمى باقطاعيين ديال الانتخابات العنصريه. الفاعل الثالث اللي هو المجتمع المدني بدا ليجيستاسيون بدا واحد غنسمى واحد المخاط ديال الولاده القيصريه ديال شي مبادرات وديجا كنتشرف باش ندعم هذه المبادره اللي تشرفوا الاخوان والاخوات المناضلين والمناضلات عبر الشبكه لا سالفاتريس دي بوبل اللي هو الفيسبوك مشكور عليها السي مارك زاكربيرغ واللي ولا سكون ابيل لا كاتريام ليجيتيميتي. وانا مؤخرا غير قبيله تعشى مع السلطه الترابيه انه ولا ان اكتور ابار اونتيير لو كاتريام اكتور ابار اونتيير سكون ابيل لو في بوليتيك اللي هو لا ليجيتيميتي فيرتويال وما ادراك ما فيرتويال. تتولي اكتور كيولي الولي عيط تيولي القايد وانت ما عندك لا تصريح الجمعيه ما خديتي جوا ما صفقتي في عين الاستقلال ما درتي حتى حاجه تبارك الله مارك زاكربيرغ والسيفير تتولي اكتور محسوب. شكرا للتكنولوجيا.
الفاعل الثالث اللي هو المجتمع الدولي. وهنا عاود غادي نقسموا، عاود نتوما عشتوها معنا في مؤخرا في بولميما. جاو القطريين كيديروا لنا التنميه في البلاد، كيديروا لنا ليكول، لاكتور ايتاتيك انترناسيونال. وكتعرفوا لوكسفام، كتعرفوا جي زد، كتعرفوا عاود دوك لي نون غوفرنمونتال، كتعرفوا لوديت فيزيال اللي دارت عندنا لا فيزيك. دونك هادو كيتسموا لي زاكتور نون ايتاتيك دو ديفلوبمون انترناسيونال، ولا حتى المجتمع المدني الدولي كيخدم معنا. دونك هذا ما يمكنناش نغفلوا له الدور ديالو اللي دار مؤخرا في الفراوت، اللي دار عندنا في الزيل، اللي دار ربما في تابسباس، اللي داروا في النيف. يعني حتى هاد لي زاكتور عندهم الدور ديالهم. دونك ربعه ديال لي نيفو داكتور. ولو كادريام اللي هو المجتمع الكوميونيتي انترناسيونال، كاين العمومي اللي هما الدول كتميزي ميزات قطر، تيميزي الاتحاد الاوروبي اللي هي اون اورغانيزاسيون انترناسيونال ريجيونال اللي هو الاتحاد الاوروبي. امريكان كتميزي، دونك حتى كيعاونونا في هذا الاقتصادي الاجتماعي والثقافي وشويه في احقاق هذه العداله المجاليه. وداروا واحد لاصال دو ريونيون في الرشيد ديال القطريين، دونك مشكورين. السؤال الجوهري ديال عميلين ما العمل؟ لو كوفير لتنميه شامله في اسام. انا في نظري المتواضع يمكن نديروا ما يسمى لا سوسيتيكيز في 5 ولا في 6 ديال لي بوان غادي نقولهم السيد الرئيس في 3 دقائق اللي فاتلين. اعاده منظمه الفعل العمومي، واخا للاسف ربما الفاعلين العموميين ما كثارينش هنايا، دونك باش ما يعيشوش شي وهم اللي قال لكم كيمارس السياسه هنايا راه غلط. بوليتيكوم دي زيدي سوسيولوج بوليتيك اللي قال هذا تيدير السياسه تنيك البام، اللي قال تيدير السياسه تنيك البي جي دي، اللي قال تيدير السياسه تنيك البي بي اس وقيلا سميتو، اللي قال تيدير السياسه تنيك لي بي ولوغدوي ديال الحرضه والحركه راه غير سو تروب دي لوي سكون ابيل هذيك ديالها واحد ان سوسيولوج بوليتيك قال لك لي زيلو نو سون با ايلو لي سو فون تيليغ. شكون اللي مرشح ليه؟ هذاك اللي في الرباط اللي عطاه التزكيه، ولا عطاك التزكيه راه في لو موندا بوليتيك ديالك تيقول لك غير خليك تما ملي نحتاج كنقول لك تشونج دو كون وخرج للمعارضات، خرج لهنايا تتولي واحد المغيونات، واللي كيقرر الرباط هو اللي كيدار. اللي قال جوز اكتور بارلمونتير راه غير كيكذب عليكم بهاد لا ريغولاسيون دو جو. كنهضر بالنظامه ولا ريغولاسيون الحوكمه ديالها اللعب مضبوط. انا نتحدى مخير هنايا يكون اكتور بوليتيك يجي يقول لي جوز اكتور بوليتيك بارونتيير، وملي كنقرر هذه لو بوفوار ديسيزيونيل جامي كونتيستي. دونك هذا كان التحدي اللي كان ربما عندنا فاعلين سياسيين في هذا. السؤال الثاني هو اعاده تشكيل وعقلمه البازار السياسي لا مزدوجتين او ما يسمى تجاوزا بالمشهد السياسي المغربي، حيث لا يعقل مشهد سياسي في هذا البلاد. هذا طلع ما بعد الربيع الديمقراطي وهو باقي كيقول لنا الخطاب ديال مكه والمكرمه ودمشق. حتى عيشه فاطمه ما عندوش لا ليجيتيميتي اونثروبولوجيك هيستوريك ديال راسها، ما عندكش الشرعيه ديال المكان اللي هي فاطمه ولا فالوريزاسيون دو سوا ما عندكش. كيفاش طلعتي؟ هذا سؤال كيتطرح في اطار ما يسمى الشذوذ المشهد في العموميه ديالو في هذه البلاد السعيده. السؤال الثالث اعاده النظر في توزيع السلطه واتخاذ القرار. لا يعقل اننا دابا بغينا نديروا بودرون في بولميما تيجي واحد اللي سوا ديزون ديك لا ليجيتيميتي ديمقراطيك اللي كنقولوا كيقول لك راه نديروا بوفوار ديسيزيونيل، كيطلع الكونتر تيطلع هنايا الباشا ولا القايد اللي كان في المجال القروي كيدير عليه هذاك التوتال كيدوز ليه اللي بغا ما كيدوزش. دونك هاد لا دواليتي دو سكون ابيل لو ريجيم بوليتيك ماروكان حتى هي بارامور حتى الريفران طرحها بالالحاح تيطرح ما يسمى لا مونتور دي بروسيدور. واش هي لا ليجيتيميتي ديمقراطيك تلعب؟ خلي السيد اللي فوتينا عليه فوتاو عليه لو كومانديمونتير خليه يلعب 4 ايام باش 4 سنين ويخرج. دونك علاش غادي تكونتروليه انت ما يسمى لو بوفوار اللي هو الطاغيه اللي هو ديال لا ديزينياسيون اللي هو ماشي دوتي دون ليجيتيميتي ديمقراطيك. دونك اعاده النظر في توزيع السلطه لا ريديستريبيسيون دو بوفوار ديسيزيونيل في على لوميير دو سيت ريجيوناليزاسيون افونسي اللي تيقول لنا عزيمه في 2010 واللي قالوها جدودنا في 1912 باش كاين القايد في شي بلاصه تبارك الله كيحكم وكيديروا داك اكادير اللي عنده الشجوع تيقولوا سير عمرو الشعير عمرو الزرع عمرو حتى عندنا ديمقراطيه لوكال اللي دو لا غوفالوريزي ونعطيو لها لا شونس ديالها. مدخل الربيع للحد تفعيل نموذج الحوكمي ما قبل الحمايه تحدثت عليها بتفويض واسع للسلطات للمستوى المحلي في اطار هذا. قال هذا العزيمه هذا في 2010 لا سوبسيدياريتي دو بوفوار. شكون هذا لا سوبسيدياريتي دو بوفوار؟ مشينا دابا لتنجاد لقينا واحد الكروداس تما وهرس الحيط الطريق تنقولوا راه خصك تدخل ذاك لو بوفوار في لوطروش اللي هو القايد ديال برميمه ولا في لوطر كوتي ديال تنجاد ما نتسناوش وزاره التجهيز تدخل. وهذا لا سوبسيدياريتي كتاب العزيمه ما جابش عجب. هذا السوبسيدياريتي راه كاينه عندنا قبل 1912. القائد كيجري كيعطيه واحد تيعطيه السلطان التفويض الكامل كيجري على صفاصو ما جاب الخبراء الرباط حتى حاجه.
المدخل الخامس السيد الرئيس قبل ما كتب تحرير التدافع السياسي اللي قلنا اللي فري بروغرام اللي عنده الشرعيه لا يعقل طلعتي في الجنوب الشرقي وانت عروبي في الايديولوجيه ديال كل ارهابي اسلامي تاجر الدين. المدخل السادس والاخير قبل ان اختم السيد الرئيس اذا سمحتي، السماح لمشاريع مجتمعيه حقيقيه بالعمل وفق منظور الشرعيه الديمقراطيه والشرعيه القانونيه والطبيعيه في اطار مشاريع مجتمعيه للمرور كدوله امازيغيه يجب ان اش غنسميها الوفاء ايماني استخراج اي مشروع مجتمعي من الشرعيه ديال الناس اللي عندهم الاحياء ديالهم، عندهم الاعراف ديالهم، عندهم الهويه ديالهم الامازيغيه بالمفهوم ديالها الشامل وليس العرقي كما كيروجوا شي وحدين وما يسمى الناس المكاسبين في الماء العكير. واي مشروع سياسي اللي يزيح على هذا ما يسمى الشرعيه المكان ديال هذا التربه اللي عندنا عرفوه راه مصطنع وبلا راسيوناليتي ديال بيريكليس وديال الديمقراطيه ديال الاغريق راه من حالات الشذوذ انه يطلع يعني عمروا له الصنادق ماشي يطلع بهذه الشرعيه اللي قلت. وشكرا.